السلام عليكم. اليوم غنشوفوا الصفحة 161 Évaluation et consolidation sécurité routière et code de la route السلامة الطرقية وقانون السير الأسبوع 25 الوحدة الخامسة. شوفوا lecture texte d'évaluation النص ديال التقويم. هذا يقدر يتحط لكم في الامتحان منو ياخذ الأستاذ النقطة ديال هذا الفرد الثالث. التكست هو prudence الحذر. Il y a différents types de panneaux de signalisation. هناك العديد من أنواع إشارات المرور qui s'adressent aux pratiquants الموجهة لمستعملي الطريق pratiquants de la route pour لكي يكونوا conscients يعني conscients يعني واعين du danger واعين بالخطر. Voilà ها هي ce qu'ils peuvent exprimer ها هي شنو يقدر تعبر عليه هاد الإشارات ديال المرور. Usagers de la route مستعملي الطريق. Si vous voyez إلا شفتوا des panneaux en forme de triangle إلا شفتوا إشارات ولا بلايك على شكل مثلث بحال هادو à bord rouge وعندهم جنبات حمر. Prêtez attention au danger qu'il vous annonce انتبهوا ولا خذوا حذركم من المخاطر التي تشير إليها. مثلا كتلاحظوا بأن لا شفتوا هادو علامة ديال الانتباه، هادو اللي فيهم مثلث وفيه خط احمر داير بالجنب ديالو علامة ديال الانتباه، كيقولك انتباه من واحد الخطر راه جاي. والوسط كيبين لك، الوسط كيعطيك اشاره شنو هو هذا الخطر. بحال دابا هنا هو خطر ديال التران، هنا الخطر ديال الدراري ديال المدرسه، هنا يعني ممكن تقيس الدراري ديال المدرسه انتبه، هنا الخطر ديال دوبل فيراج يعني كاين فيراج وموراه فيراج اخر. اذا من تشوف هذا المثلث عرف كاين انتباه، كيقول انتباه خطر. Prêtez attention au danger qu'il vous annonce. La nature du danger طبيعه الخطر est précisée يعني محدده par le symbole dessiné en noir au centre. هاد طبيعة الخطر اللي كاينه في البلاكة مرسوم في هاد بالكحل ومحدد بالكحل في الوسط ديال هاد المثلث au centre. Présence de virage إما راه كاينين فيراجات بحال هذا، أو كيقول لك باساج ا نيفو ولا كاينه ملتقى الطرق ما كايناش هنا في هاد البلاكة، ولا راه جاي ملتقى الطرق، ولا بريزونس ديكول باغ اكزومبل، ولا راه كاينه واحد المدرسة، ولا كاينه تران. يعني كيحدد لك الوسط بواحد الصويره صغيره كيحدد لك نوع الخطر. Usagers de la route مستعملي الطريق. Si vous voyez إلا شفتوا des panneaux de forme ronde cerclés de rouge إلا شفتوا بلايك دائريين ومدور عليهم خط أحمر. Ne faites pas ce que l'on vous interdit de faire. هذه كتسمى علامة المنع، هذه علامة انتباه للمثلثات، هادو علامات المنع. كيقولك ما ديروش داك الشيء اللي منعنا عليكم ديرو، راه كيكون باين في هاد بالكحل الوسط. هنا l'interdiction s'applique والمنع يطبق à tout moment et commence au panneau. كيطبق في اي وقت ويبدا من البلاكه. مثلا لقيتي بلاكه ديال ممنوع الوقوف، راه من بلاصه من ديك البلاكه حتى البلاكه الجايه كامله ممنوع الوقوف، فهمت؟ لقيتي مثلا بلاكه 60 راه من البلاكه 60 حتى البلاكه الجايه اللي كتقول لك راه دابا مسموح انك تتجاوز 60. اذا كيبدا المنع من ديك البلاكه. قلنا l'interdiction s'applique à tout moment et commence au panneau، كتبدا من البلاكه. Elle cesse وكتوقف lorsqu'un autre panneau est placé pour y mettre fin. قلنا وكتسالي عندما لقاو واحد البلاكه اخرى اللي تكون بلاصيه في القدام باش يعني تلغي ديك البلاكه الاولى. مثلا كنلقاو 60 من كنجيو نلقاو بلاكه اخرى فيها 80 راه صافي ما بقاش عندك انك ممنوع تتجاوز 60. واضح؟ سونس انتردي مثلا عندك شي بلاصه اللي فيها سونس انتردي تلقى البلاكه الاخرى اللي من الجهه الاخرى. بور لي فييكول لي دو رو جوج روايد بحال هادو، ولا سونس انتردي بالنسبه للطوموبيلات وهنا جوج روايد لي دو رو. ولا بيتون ولا الراجلين ممنوع عليهم مثلا يدوزو من هاد البلاصه. Usagers de la route
en voiture ou à pied. مستعمل الطريق في السيارة أو على رجليهم. Si vous voyez, إلا شفتوا des panneaux de forme ronde à fond bleu، إلا شفتوا بانويات دائريين والداخل ديالهم زرق، ronde à fond bleu الداخل ديالهم زرق، obligez-vous à faire، خاصكم تجبروا نفسكم انكم ديروا ce que l'on vous demande de faire، اللي كنطلبوا منكم ولا كنامركم باش ديروه. vous n'avez pas le choix، يعني ما عندكش الاختيار. chemin obligatoire pour piétons، مثلا عندك شي بلاصه اللي داير قدامها بلاكه زرقاء، يعني كنتي كتمشي على شي راجل فيها بالزرق، يعني كيقول لك دوز من هاد الطريق بالسيف هذيك. شي بسكليت كيقول لك البسكليت موالين البسكليت يدوزو من هاد الطريق، فهمت؟ الا كاينه جدر قانون داير لك الاشاره زرقاء سهم بالزرق، يعني كيقول لك دوز من هاد الجهه بالزرق بالسيف هذيك. اذا هادو كيتسموا علامات الاجبار، يعني بالسيف عليك دير هاد الحاجه. هادو علامات المنع، يعني كيمنعوا عليك دير ديك الحاجه، وهادو علامات الانتباه، الحذر، تاخذ الحذر ديالك. هنا قلنا شمان اوبليغاتوار، طريق يعني اجباريه بور بيتون بالنسبه للراجلين. اوبليغاسيون دو تورني ا غوش، مثلا عندك شي سهم على اليسار كيقول بالسيف هذيك تمشي على اليسار الى اخره اكسيتيرا. هنا منين ناخذ النص دابخي مون بروميير كود دو لا روت، من قانون السير الاول ديالي كاي داكتيفيتي ام اف جي اديوكاسيون التربيه. نعاود نقراو القراءة عادية ومن بعد نشوفوا قراءة متأنية. Prudence, prudence. Il y a différents types de panneaux de signalisation qui s'adressent aux pratiquants de la route pour qu'ils soient conscients du danger. Voilà ce qu'ils peuvent exprimer. Usagers de la route. Si vous voyez des panneaux en forme de triangle à bord rouge, prêtez attention au danger qu'ils vous annoncent. La nature du danger est précisée par le symbole dessiné en noir au centre. Présence de virage, passage à niveau, présence d'école par exemple. Usagers de la route. Si vous voyez des panneaux de forme ronde cerclés de rouge, ne faites pas ce que l'on vous interdit de faire. L'interdiction s'applique à tout moment et commence au panneau. Elle cesse lorsqu'un autre panneau est placé pour y mettre fin. Sens interdit pour les véhicules, les deux roues ou les piétons. Usagers de la route, en voiture ou à pied. Si vous voyez des panneaux de forme ronde à fond bleu, obligez-vous à faire ce que l'on vous demande de faire. Vous n'avez pas le choix. Chemin obligatoire pour piétons, obligation de tourner à gauche, etc. On va maintenant lire lentement, mot par mot. Prudence, prudence. Il y a différents types de panneaux de signalisation qui s'adressent aux pratiquants de la route pour qu'ils soient conscients du danger. Voilà ce qu'ils peuvent exprimer. Usagers de la route. Si vous voyez des panneaux en forme de triangle à bord rouge, prêtez attention au danger qu'ils vous annoncent. La nature du danger est précisée par le symbole dessiné en noir au centre. Présence de virage, passage à niveau,
présence d'école. Par exemple, usager de la route. Si vous voyez des panneaux de forme ronde cerclés de rouge, ne faites pas ce que l'on vous interdit de faire. L'interdiction s'applique à tout moment et commence au panneau. Elle cesse lorsqu'un autre panneau est placé pour y mettre fin. Sens interdit pour les véhicules, les deux roues ou les piétons, etc. Usager de la route en voiture ou à pied. Si vous voyez des panneaux de forme ronde à fond bleu, obligez-vous à faire ce que l'on vous demande de faire. Vous n'avez pas le choix. Chemin obligatoire pour piétons. Obligation de tourner à gauche. دابا ندوزو للأسئلة. السؤال الأول يقول: quel est le type de ce texte? بطبيعة الحال c'est un texte injonctif. نقولو ce texte est de type injonctif. Ce texte est de type injonctif. ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني يقول: quels sont les types de panneaux de signalisation؟ شحال كاينه من نوع ديال البلايك ديال المرور. il y a quels sont les types de panneaux de signalisation؟ شنو هما الانواع ديال هاد البلايك ديال المرور؟ تقولوا il y a des panneaux signalant un danger اللي كيشيروا لواحد الخطر، هما هادو اللي مثلثين فيهم الخط داير احمر. وهنا دي بانو ديال لانتردي اللي كيكونوا مدورين وفيهم الخط الاحمر داير، سمطه حمراء دايره. وهنا ديال الاجبار اي دي زوبليغاسيون ديال الاجبار كيكونوا زرق. وبطبيعه الحال وسط كل وحده فيهم النوع ديال اما الخطر ولا النوع ديال المنع ولا النوع ديال الاجبار، يعني بالسيف عليك دير هاد الحاجه. الثالثه قال لك اكوا ريكونيتون لي بانو كي انديك ان دونجي، كي كنديروا نعرفوا هذوك البلايك اللي كيعبروا لنا على واحد الخطر ولا اللي كيشيروا لواحد الخطر، باش كنعرفوهم كنديروا نعرفوهم. كيكونوا دي بانو اون فورم دو تريانغل، كيكونوا على شكل مثلث بحال اللي شفنا الفوق. ابور روج اللي في الجناب ديالو احمر، يعني داير بسمطه حمراء. هنا قال كيلي لا فورم، شنو هو الشكل ديال دي بانو كي انترديس، الشكل ديال البلايك اللي كيمنعوا شي حاجه. كيكون الشكل ديالهم سو سون دي بانو غون كيكونوا مدورين بحال هادي، سيركلي دو روج دايره بهم سمطه حمراء، والوسط ديالهم النوع ديال المنع بطبيعه الحال. ندوزو للسؤال رقم 5. Je lis bien les phrases. أقرأ جيدا الجمل. L'interdiction s'applique à tout moment et commence au panneau. Elle cesse lorsqu'un autre panneau est placé pour y mettre fin. لكن المنع يطبق في أي وقت، يعني أي وقت فيه البلاكة، بانت البلاكة راه تما كيطبق المنع.
اي كومونس او بانو، كتبدا من البلاكه اللي كتلقى فيها داك المنع، وكيتسالي السيس لورسكان نوتر بانو، كتلغيها واحد بلاكه اخرى اللي كتكون لقدام. اي بلاسي بوغ اي ميتر فان، يعني الا ما كانش البلاكه واخا تبان لك المسافه بعيده شتي داير 60 وما بلغاتها حتى بلاكه اخرى في الجهه الاخرى، اعرف بان راه مازال عندك 60 ما حبستش. الا حتى تلقى شي بلاكه اخرى اللي كتبان فيها 80 او نهايه المنع او كذا او كذا. هنا لا غري دوتو ايفالياسيون، هنا عندها كلهم عندي لهم وي وي وي. هنا كيقول جي لو ا هوت فوا اون ريسبكتون لارتيكولاسيون اي لا بروسودي. نعم طبقتهم. جي بيان ريبوندي او كيستيون دو لا كومبريهنسيون، هي جاوبت على الاسئله. جي بيان لو دي فراز، اي وقرات هاد الجمل الاخرين بشكل صحيح، اذا كلهم تقول وي وي وي. انتهى ديال الصفحه 161.